On commence cette leçon à observer aux différents générateurs suivants. Et on pose la question suivante. Que signifient ces valeurs portant chaque générateur؟ من أجل الجواب على هذا السؤال نحضر هذا العمود الأسطواني وهذا العمود المسطح، كما نحضر مصباحين مماثلين، ثم ندرج كل مصباح بين مربطي كل عمود، ونلاحظ إضاءة المصباح مع كل عمود. نلاحظ أن إضاءة المصباح مع العمود المسطح أفضل من إضاءته مع العمود الأسطواني. إذن رغم أن المصباحين فهما مماثلين فإن إضاءتهما مختلفة. فما هو سبب ذلك؟ سبب ذلك راجع إلى القيمة التي يحملها كل عمود. فالعمود المسطح الذي يحمل المقدار 4.5 في ينتج تيارا أكبر من العمود الأسطواني الذي يحمل المقدار 1.5 في. C'est pourquoi la lampe brille mieux avec la pile plat qui porte la valeur ou bien la grandeur 4,5 V que la pile cylindrique qui porte la grandeur 1,5 V. Ces grandeurs 4,5 V ou bien 1,5 V s'appellent la tension électrique. يعني هذه المقادير المسجلة على كل عمود تسمى التوتر الكهربائي. C'est le titre de cette leçon, tension électrique, et on va voir aussi loi d'additivité des tensions. Et on rédige ce paragraphe concernant notion de tension électrique, يعني مفهوم التوتر الكهربائي. ونعيد النشاط السابق. On a utilisé deux lampes identiques et deux piles différentes. L'une porte l'indication 1,5 V et l'autre porte l'indication 4,5 V. Et on a réalisé les montages suivants. On a vu auparavant lors de la manipulation que l'éclairage de la lampe avec la pile qui porte l'indication 1,5 V, l'éclairage est faible. Alors qu'avec la pile qui porte l'indication 4,5 V, l'éclairage est normal. Et on écrit observation et interprétation. La brillance de la lampe dans le montage 1 est plus faible que celle dans le montage 2. Car la pile 1 portant l'indication 1,5 V produit un courant d'intensité inférieure à celle produite par la pile 2 portant l'indication 4,5 V. Donc, la pile qui porte l'indication 4,5 V a un effort entre ses bornes plus grand que celui de la pile qui porte l'indication 1,5 V. Cet effort s'appelle la tension électrique. Et on dit donc que les grandeurs 1,5 V ou bien 4,5 V représentent la tension électrique aux bornes de chaque pile. يعني إضاءة المصباح في التركيب الأول أضعف من إضاءته في التركيب 2. لأن العمود الذي يحمل الإشارة 1.5 في ينتج تيارا شدته أصغر من شدة التيار الذي ينتج العمود الذي يحمل الإشارة 4.5 في. إذن العمود الذي يحمل الإشارة 4.5 في له جهد بين قطبيه أكبر من الجهد الذي يوجد بين قطبي العمود الذي يحمل الإشارة 1.5 في. هذا الجهد نسميه التوتر الكهربائي. ونقول أن المقادير 1.5 في أو 4.5 في تمثل التوتر الكهربائي بين مربطي كل عمود. إذن في ماجيسكيل فهي رمز الوحدة العالمية للتوتر الكهربائي، وتسمى هذه الوحدة فولت. بينما مقدار التوتر الكهربائي فنرمز له بالحرف U ماجيسكيل. ونقول أن التوتر الكهربائي بين مربطي العمود رقم 1 هو U1 égale 1,5 V، والتوتر الكهربائي بين مربطي العمود 2 هو
U2 égale 4,5 V. Et on écrit ceci dans la conclusion suivante. La tension électrique de symbole U est une grandeur physique mesurable qui caractérise le générateur. L'unité internationale de la tension électrique est le volt de symbole la lettre V majuscule. يعني التوتر الكهربائي الذي نرمز له بالحرف U ماجيسكيل فهو مقدار فيزيائي قابل للقياس. هذا المقدار يميز المولد. الوحدة العالمية للتوتر الكهربائي هي الفولت التي نرمز لها بالحرف V ماجيسكيل. قلنا بأن التوتر الكهربائي مقدار فيزيائي قابل للقياس، فما اسم الجهاز الذي يمكننا من قياس التوتر وكيف يستعمل؟ نقول نقيس شدة التيار الكهربائي المار في ثنائي قطب، يعني يركب جهاز الأمبيرمتر على التوالي مع ثنائي القطب. ونقول نقيس التوتر الكهربائي بين مربطي ثنائي قطب، يعني يركب جهاز الفولتمتر بين مربطي ثنائي القطب، يعني يركب الفولتمتر على التوازي مع ثنائي القطب. إذن لدينا جهاز فولتمتر ونريد أن نتعرف على التوتر الكهربائي بين مربطي المصباح. فجهاز الفولتمتر يركب دائما على التوازي، يعني ندرج جهاز الفولتمتر بين مربطي المصباح ونوصل مربط الجهاز الذي يحمل الحرف V بمربط المصباح المرتبط بالسلك القادم من القطب الموجب للعمود، والمربط كوم لجهاز الفولتمتر بمربط المصباح المرتبط بالسلك القادم من القطب السالب للعمود. نضغط على القاطع لغلق الدارة، ثم نختار هذه المنطقة الخاصة لقياس التوتر الكهربائي، لأن هذا الجهاز فهو متعدد الاستعمال، c'est-à-dire c'est un multimètre qui permet de mesurer l'intensité, la tension et aussi la résistance électrique. ونضبط الجهاز على العيار الأكبر ثم الذي يليه حتى نحصل على نتيجة أكثر دقة، ونقرأ النتيجة على شاشة الجهاز ونسجل 4.48 فولت. نفتح الدارة، نلاحظ أن التوتر بين مربطي المصباح يصبح منعدما. وعندما تكون الدارة مغلقة، يعني عندما يكون المصباح مشغلا، يكون هناك توتر كهربائي بين مربطيه. ندرج جهاز الفولتمتر بين مربطي العمود، ثم نلاحظ فرغم أن الدارة مفتوحة فإن الجهاز يشير إلى قيمة التوتر الكهربائي التي توجد بين مربطي العمود. نغلق الدارة، نلاحظ أن الجهاز يشير تقريبا إلى نفس القيمة. إذن التوتر الكهربائي بين مربطي العمود فهو غير منعدم، سواء كان مشغلا أو منعزلا. Et on écrit en rédigeant ce paragraphe mesure de la tension électrique، يعني قياس التوتر الكهربائي. Pour mesurer la tension électrique entre les bornes d'un des pôles, on utilise un appareil appelé voltmètre et on trouve voltmètre analogique ou voltmètre numérique. يعني لقياس التوتر الكهربائي بين مربطي ثنائي قطب نستعمل جهاز يسمى فولتمتر، ونجد فولتمتر يحمل إبرة أو فولتمتر رقمي يعني électronique. On symbolise le voltmètre par le symbole suivant. On a la lettre V majuscule entourée par un cercle. Et on a vu que le voltmètre est polarisé, c'est-à-dire porte deux bornes différentes. Une borne portant la lettre V majuscule
ou bien le signe plus. Et l'autre borne porte le signe négatif ou bien comme. Donc, le voltmètre est polarisé et se monte toujours en dérivation, de telle façon que le courant entre de sa borne positive ou de la borne indiquée par la lettre V. يعني الفولتمتر فهو جهاز مستقطب ويركب دائما على التوازي، حيث يركب على الطريقة التي يدخل فيها التيار الكهربائي من القطب الموجب، يعني من القطب الذي يحمل الحرف V. Lorsqu'on utilise un voltmètre à aiguille, la tension électrique est calculée par la formule suivante: U égale N minuscule divisé par N majuscule fois C, tel que N, c'est le nombre de gradations indiqué par l'aiguille sur le cadran du voltmètre, et N majuscule, c'est le nombre de gradations totales sur le cadran du voltmètre, et C, c'est le calibre utilisé lors de réglage du voltmètre. يعني عندما نستعمل جهاز الفولتمتر ضوء الإبرة فإن التوتر الكهربائي يتم حسابه بالصيغة التالية: U égale N minuscule divisé par N majuscule fois C، حيث N minuscule تمثل عدد التدريجات التي تشير إليها الإبرة على ميناء جهاز الفولتمتر، و N majuscule تمثل عدد التدريجات الإجمالي على ميناء جهاز الفولتمتر، و C يمثل العيار المستعمل خلال ضبط جهاز الفولتمتر. ونعطي المثال التالي نبين فيه كيف يمكن أن ندرج جهاز الفولتمتر لكي نقيس التوتر الكهربائي بين مربطي المصباح. وفي ختام هذه الحلقة نكتب الملحوظة التالية c'est-à-dire une remarque، على أمل أن نتمم الدرس في الحلقة المقبلة إن شاء الله. Donc la tension électrique est nulle entre les bornes d'un récepteur isolé. La tension électrique est non nulle entre les bornes d'un récepteur en fonctionnement. La tension entre les bornes d'un générateur est non nulle, soit en fonctionnement soit isolé. يعني التوتر الكهربائي فهو منعدم بين مربطي مستقبل معزول، يعني مستقبل غير مشغل كما تتبعنا في النشاط السابق. التوتر الكهربائي فهو غير منعدم بين مربطي مستقبل مشغل. التوتر الكهربائي بين مربطي مولد فهو غير منعدم سواء كان مشغلا أو غير مشغل.